إذا نبداو على بركة الله بالنسبة مازال مستمرين في سلسلة ديال التمارين خاصة بالطرز اللوجيك. بون وصلنا لإكزيرسيس نيميرو 5. Déterminer la valeur de vérité de chacune des propositions اللي هما كالتالي. On a proposition P1, proposition P2, proposition P3 و ensuite شنو هي البروبوزيسيون؟ قلنا البروبوزيسيون phrase peut-être تكون vrai peut-être fausse. C'est bien. Donc هنا ملي كنقول la valeur de vérité نقول اسكو هاد البروبوزيسيون كامله vrai ou fausse. bien sûr هادي اسكو vrai ou fausse وهادي اسكو vrai ou fausse. بون نبداو على بركة الله. on a P1 proposition عندنا racine carré 9 égale à moins 3 et moins 3 à la puissance 2 égale à 9. C'est bien. Alors, cette proposition P1 فيها deux propositions. فيها البروبوزيسيون الاولى اللي نقدر نسميها هي هذه راسين كاري 9 ايكال موان 3 وكاين البروبوزيسيون الثانيه اللي هي موان 3 لو بيسونس 2 ايكال 9. سي بيان. ولكن شنو كيجمع بيناتهم؟ اوبيراتور لوجيك اللي هو اي. الوغ خصني نخدم هذه وحدها نشوفها اسكو فغي او فوس، هذه نشوفها اسكو فغي او فوس، ونمشي لا طابل دو فيريتي دو لوبيراتور لوجيك اي اون نفيريفي به البروبوزيسيون كامله اسكو فغي او فوس. الوغ نخدم هذه وحدها. حنا اون سي كوا؟ اون سي نعلم اون سي كو راسين كاري 9 ايكالا 3 اي نقدروا نقولوا نجيستيفيو كادي عندنا راسين كاري 9 توجور سيبيريور 0 وحنا عندنا هنا انفيريور 0 يعني موان 3. ممكن نجيستيفيو غير هادي اون سي كو راسين كاري 9 ايكالا 3. دونك racine carré 9 égale à moins 3 مالها فو. سي بيان. نجي تاني كذلك نخدم الثانية موان 3 الو بيسونس 2 ايكال فريمون 9 إلا حسبناها. دونك هذيك تكون فغي. سي بيان. دابا نرجع لبي 1. شنو عندنا؟ عندنا فو وعندنا فغي. وكان ملي كنمشي لا طابل دو فيغيتي اللي شفنا في الدرس في الحصص الاخرين في لي فيديو الاخرين نرجعوا لطابل دو فيغيتي. ملي كنمشي لطابل دو فيغيتي ديال فو اي فغي يعني كتعطيني شنو؟ فو. الان درت لا فالور دو فيغيتي، قلت باللي بي ان راها بروبوزيسيون اللي هي فوس. علاش؟ كار عندنا البروبوزيسيون الاولى فوس والبروبوزيسيون الثانيه فغي ولوبيراتور لوجيك اللي كاينه هو اي. دونك غنخدم هذه اباز ديالاش ديال لا طابل دو فيغيتي ديال لوبيراتور لوجيك اللي هو اي. سي بيان. دابا سالينا من بي ان نحاولوا نمسحوا وننتقلوا وكذلك نخدموا بي 2. بون كذلك اون بي 2 اللي هي عطينا راسين كاري 12 déférent à 3 ou racine carré 4 égale à 2. C'est bien. بون بالنسبة تاني هنا عندنا في هاد بي 2 كذلك نجيو حنا اون سي كوا؟ اون سي كو راسين كاري 12 يعني لا جينا حسبنا راسين كاري 12 اش كتساوي لنا هادي ايكالا اللي هي 4 fois 3 est égal à 2 racine carré 3. C'est bien. Il est vraiment racine carré 12 déférent à 3. C'est bien. Donc racine carré 12 déférent à 3 il est vrai. يعني بصح جذر مربع 12 ما كتساويش 3 تخالف 3. مزيان. نجي للبروبوزيسيون الثانيه عندنا راسين كاري 4 الا حسبنا هذه هي راسين كاري 2 على بويسونس 2 دونك est égal à 2. il est aussi vrai. C'est bien. عندنا هنا vrai وهذه vrai. Alors, ou bien donc, P2 مالها proposition اللي هي vrai. Car هذه vrai وهذه vrai و entre هاد لي دو propositions كاينه اوبيراتور لوجيك او واللي عنده حتى هو كذلك طابل دو فيغيتي. مي في هذا الكا هذا جاونا فغي فغي دونك راه توجور كتكون فغي. سي بيان. دونك هنا خدمنا الان بروبوزيسيون بي 2. نمشيو دابا نشوفوا لا فالور دو فيغيتي ديال البروبوزيسيون اللي هي بي 3 كذلك. بي 3 بروبوزيسيون بي 3 اللي عندنا راسين كاري 3 بليس راسين كاري 7
supérieur à 3. وعندنا l'opérateur logique اللي هو او عندنا 1 sur 2 appartient à n. مي كنقول نهضر على وحده بوحده. دونك هنا نشوف اسكو racine carré 3 plus racine carré 7 supérieur à 3. دونك باش نعرفها خصني نخدمها pour يعني ان comparer entre هاد racine carré 3 plus racine carré 7 et 3. باش نكومباري entre deux nombres وحده كيكون فيهم الجذر خصني ضروري نرفع كلشي à la puissance 2. alors الا جينا خدينا racine carré 3 plus racine carré 7 à la puissance 2. شنو كتساوي لنا هذه؟ كتساوي لنا سي نورمال هذه متطابقه عامه اللي هي 3 بلس 2 racine carré 3 fois 7 اللي هي 21 بلس 7 est égal à combien؟ كتساوي لنا 10 بلس 2 racine 21. مزيان. ونجيو للثانيه شنو عندنا؟ كذلك حتى هذه خصنا نديرو على بويسونس دو 2 نديروها الكاري ديالها. سي بيان اش كتساوي 9. الوغ شنو نشد؟ ندير دابا واحد ناقص الاخر بور كومباري اونتر ا اي بي. كندير ا موان بي باغ اكزومبل. سي هاد الخارج كيخرج supérieur à 0 راه a supérieur à b. سي هاد الخارج inférieur à 0 a moins b عطاتني واحد العدد اللي هو inférieur à 0 on dit que a inférieur à b. هادي داخله في لا كومباريزون ديال دو نومبر. بون دابا نشد ناخذ هاد الخارج هنا اللي هو 10 بلس 2 racine carré 21 moins 9. سي بيان اش يساوي لنا هذا؟ 10 moins 9 اللي هي 1 بلس 2 racine carré 21. سي بيان. وحنا عندنا هذا توجور بوزيتيف دونك هذا الخارج هذا سوبيريور ا 0. طونكو هذا الخارج سوبيريور ا 0 الوغ شنو؟ racine carré 3 plus racine carré 7 il est vraiment supérieur à 3. علاش؟ حيت مي درت ناقص بيناتهم عطانا عدد اللي هو اكبر من 0. بون هادي دونك هادي بروبوزيسيون اللي هي فري. سي بيان. 1 sur 2 appartient à n. حنا on sait quoi? On sait l'ensemble des entiers naturels اللي هي n. L'ensemble des entiers naturels. مي باديه 0 1 2 3 et ainsi de suite حتى البليس لانفيني. Ça veut dire quoi? ما فيهاش لا كسر لا فاصله لا والو. Donc 1 sur 2 اللي هي 0,5 donc n'appartient pas à n. Alors هادي مالها fausse. ونجي دابا وندير البروبوزيسيون P1 دونك P3 مالها vrai et fausse وعندهم لوبيراتور لوجيك اللي هو E. vrai و fausse وبيناتهم لوبيراتور لوجيك اللي هو E. اش كتعطيني؟ vrai. رجعوا لي طابل دو فيغيتي ديال لوبيراتور لوجيك سوا I و سوا E باش هادو ضروريين باش يمكن لي نعطي لا فالور دو فيغيتي ديال بروبوزيسيون فيها اوبيراتور لوجيك. خصني ضروري نكون عارف لي طابل دو فيغيتي ديال سوا ديال اي سوا دو او. كاين لا طابل دو فيغيتي ديال لامبليك اي ليكيفالون. جو بونس كاين 4 ديال لي طابل دو فيغيتي خصهم يكونوا مفهومين مزيان. سي بيان. دونك انتهى التمرين ديالنا رقم 5 وننتقلوا كذلك للتمرين رقم 6 اللي يكون فيديو اخر.